مساء الخير والسعادة على أجمل متابعين في الدنيا. بشارك معاكم النهاردة روتين مهم جدا، وهو تنظيف الحمام. تنظيف الحمام مش بس مجرد تنظيف عادي، لأ، ده كلها بحاجات موجودة في البيت من غير أي منظفات صناعية نهائي. يعني ازاي بحاجات موجودة في البيت نقدر نعطر وننظف ونعقم الحمام بتاعنا؟ تابعي معايا الفيديو للآخر. بس قبل ما نبتدي في الفيديو مع بعض، متنسوش اللايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس على الكل لو انتوا أول مرة بتشوفوني. ابتديت اليوم ان انا كان عندي شوية اطباق كده وكوبايات في المطبخ في الحوض. حبيت بس اكون سايبة الحوض عندي نظيف علشان خاطر بس يكون المطبخ ده، وخصوصا ان انا برضو هبتدي اعمل حمام، فما اسيبش حاجة برضو لسه مش خلصانة. خلصت كمية المواعين ابتديت عايزة اعقمه وانضفه. جبته كده، حطيت فيه شوية من الخل وكده، يعني حبيت بس اهزه كده وارجه بحيث ان هو الخل يبتدي يعقم او يموت اي بكتيريا موجودة في الاورجنايزر. هنا بعد ما بخلص المواعين بس بجيب في الحوض كده شوية من الكربونات الصوديوم او البيكربوناتو، وبنزل عليها بشوية مية مغلية. تمام. وبرضو نزلت اورجنايزر بمية مغلية. لازم نعقم اي حاجة يكون فيها بكتيريا دي حية. طبعا البيض مليان بالبكتيريا السالمونيلا، فلازم اموتها بالخل، وبعد كده بنزل عليها بالمية المغلية، وبعد كده اغسله عادي كأني بغسل اي كوباية. تمام. والبيكربونات للحوض ده بيسلك الحوض وبيخليه اساس، ومفيش اي حاجة تكون سادة الحوض. هنيجي بقى لروتين الحمام. ده البانيو بتاعي. بصوا، انا كنت معوده ولادي اي مشوار او اي حاجه يروحوها بالسليبر بتاعهم او الكروكس بتاعهم، يجوا من بره على طول يروحوا حاطينه في البانيو لغايه ما انا اغسله كويس، علشان برضو ما يمشوش في البيت باي حاجه مشوا بيها في الشارع. تمام. كل اللي انا عملته، جبت كيس، اتخلصت من كل العلب الفاضيه عندي. اي علب، اي ورق، اي ازايز فاضيه انا مش عايزاها، انا هنا برمي اللي هو منظف الارضيات ومنظف برضو اللي هو الحيطان وكده. رميتها فيها شويه، بس رميتها قدامكم عشان اثبت لكم ان انا مش هستخدم اي منظفات صناعيه. تمام. اتخلصت من كل حاجه كانت في البانيو. وجينا بقى هنستخدم ايه؟ بصوا، الليف الخشن ده لو قديم عندك استخدميه في التنظيف نفسه. حلو جدا جدا جدا، بس يكون يعني ما ينفعش ننضف بيه ونرجع نستخدمه، لا طبعا. وخصوصا كمان في برضو انواع السلك اللي احنا بنستخدمه سواء الناعم او الخشن. فانا هعمل معاكم بكل حاجه، بالناعم وبالخشن وبالليف، علشان تستغلوا اي حاجه موجوده في البيت. تمام. شويه صابون مواعين على شويه ميه، ابتدي بالسلكه الناعمه. ابتديت اعمل كده تنظيف العميق للحمام. آه يعني بصوا، الموضوع ما كانش صعب قد ما هو ممتع، ان انتي بتوصلي لنتيجة مبهرة فعلا في الاخر. هنا كمان هستخدم معاكم اهو الليف نفسه. بنعمل اعادة تدوير للحاجات القديمة اللي احنا ممكن نرميها، وانا عملت معاكم اعادة تدوير لحاجات كتير.
فده برضو من اعادة التدوير. عندي شباك الحمام هنا مش محتاج ان انا ادعكه، خصوصا ان هو اللي عليه بس تراب، مش زي شباك المطبخ بيبقى دهون. لا، هنا بشوية مية وخلاص بيبقى الموضوع انتهى، على عكس شباك المطبخ بندعكه شوية ومنظف ومذيب للدهون. فحمام شباك الحمام بيبقى اسهل بكتير في تنظيفه عن شباك المطبخ بالمنظر ده. طبعا هنعمل شباك المطبخ في الروتينات اللي جايه مع بعض وبطرق بسيطه جدا، من غير دعك ومن غير بقى مجهود ولا الكلام ده كله. بس باكد عليكم اللي بيشوفني لاول مره ما ينساش يشترك في القناه ويفعل زر الجرس على الكل. ويلا بقى نتابع باقي الروتين. بعد ما بغسل الحيطان بجيب اللي هي المساحة الصغننة دي بتاعة الإزاز. بصوا بعمل بيها كده، بنضف الحيطان من أي مية. بحس براحة لما بعمل كده، يعني هو الموضوع مش مستاهل، بس صدقوني لما بنشف الحيطان بتبقى جميلة، بحس براحة كده نفسيا، وبتبقى يعني لا يعني ليه نسيب المية. تمام. نيجي بقى لجزء التايبسو اللي بكبه فيه ده ملح ليمون. طبعا احنا مش هنستخدم اي منظفات صناعيه، ملح ليمون كفيل ان يرجع لك الحاجه بيضه زي ما كانت. انت بترشيه كده في كل الجوانب، وبعد كده بصوا يعني يا ريت تدققوا ان هو كتل وانا بنضفه بفرشه التويلت كده، بجد يعني بيرجع الحاجه بيضه ومنظف ومطهر ومعقم في نفس الوقت، من غير اي دعك ولا اي حاجه. بصوا قدامكم الموضوع كله سهل جدا وبسيط. فهنا بنعمله بملح الليمون، خلاص بيبقى الموضوع انتهى بالنسبه لنا. هنا جدا مفيش مشكله. ممكن كمان نضيف على الميه والصابون دي شويه فانيليا، ممكن كمان بيكربوناته جميل جدا. يعني برضو لو انتوا عايزين حاجه بتبرق قوي وحاجه ليها ريحه، تضيفوا شويه من الفانيليا وشويه من البيكربوناتو، وتبقى الموضوع فعلا في لمعه في ريحه اضافيه. انا كنت بعمل كده برضو. تمام.
نيجي لجزء المرايه ده بقى. بصوا الدنيا كانت مبهدله قوي، اتخلصت من كل حاجه انا مش عايزاها. كيس المرقه اللي انتوا شايفينه ده معلش بقى ملمع الازاز، يعني برضو بديل للملمع الازاز برضو ميه وصابون، نفس النظام. بتدعكوها كده برضو بليفه او باي مثلا فوطه قديمه وتعملوها بنفس النظام، ترجعوا برضو بمساحه وتنزلوها كده، الموضوع انتهى. مش لازم ملمع ازاز، قد ما هي شويه ميه وصابون، بتدعكوها بس كده حركات دائريه وهتلاقوا خالص. هنا برضو كنت بنظف اللي هو الجزء بتاع الباب نفسه ده برضو، وما كنتش هقدر ارش عليه ميه، فكنت بعمله بالليفه، وكنت برجع انشفه بفوطه على طول، علشان لو كنت رشيت ميه كانت هتطلع بره الحمام، وانا عندي الشقه باركيه، فما كانش ينفع ميه بس تطلع بره الحمام، فعملته كده تمام. هنا الجزء الارض ضفت شويه برضو او الباقي من الميه بالصابون، وكمان ضفت عليه شويه من البيكربونات وملح الليمون، وابتديت اعمل كده. عندكم مكنسه البلاط، لو الموضوع السيراميك بتاعكم مش ناعم تعملوه بمكنسه البلاط اللي هي او فرشه قصدي السجاد، تمام جدا. انا المساحه بتاعتي كانت مكسوره اليوم ده، بس انا قلت انا مش هتوقف على اي حاجه، عملت هنا بالشرشوبه زي ما انتم شايفين يعني الموجود. المهم ان احنا نعمل ونعقم ونضف. وعلشان مساحتي كانت مكسوره ما توقفتش على حاجه، فجيت مساحه الازاز وابتديت ازيح الميه كده على مكان الصرف. هنا برضو كنت في اماكن الصرف ضفت بيكربوناتو هنا، وفي صرف الحمام نفسه اللي هو جزء البلاعه نفسها، وضفت عليه شويه مغليه، وهنا كانتين انتهى وشويه انتعاش كده وتعطير للجو. واتمنى وما تنسوش اللايك واضافه تعليق والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس على الكل، واشوفكم في روتين قريب ان شاء الله.